هذا الاحتجاج من حقكم، وهذا احنا بنعمله لصالحنا، لكن صراحة هي رسالة قوية للبلدية وللمسؤولين عن الطريق، ووصلت الرسالة. الآن احنا بعد ما الأخوة اتصلوا علينا قمنا بإجراء اتصال مع رئيس البلدية، وقال أنا ما دخلني، المشروع ماخديته شركة من الأمم المتحدة وهم اللي خربوا، وأنا راح أتواصل معهم. وفعلا اتصل عليهم وطلبهم بكرة الساعة 10 يكونوا عنده بالبلدية، المتعهد اللي اشتغل والمهندس اللي جاب المشروع. فإحنا بنتمنى على الجميع أولا إنه إحنا نفتح الطريق على أهلنا وعلى أحبابنا. هاي ثانيا، بكرة الساعة 10 اللي بده يشرف وبده يحكي كلمة وعنده احتجاج يحكي قدام رئيس البلدية في داخل البلدية، يتكلم هناك شو طلباتنا ولامتى انتم صابرين علينا وانتم رقعتوها وهلا رجعت خربت. فرجاء بدنا احنا تفتحوا الطريق، وبدنا طريق مثل درب السيم، مثل طريق المية ومية، وهذا من حقنا. والله بعمرنا بنحلم فيها يا شيخ. نحلم ان شاء الله. اذا طيب شو بدك تعمل؟ افرش.